Audio Jungle. كما كتشوفوا عندنا هنايا واحد زعزع اللي زوين بزاف. غنحضروه معكم ان شاء الله اليوم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. يلا ان شاء الله نبداو. السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد العصير اللي كيجي زوين بزاف وهو زعزع. اليوم ان شاء الله غنقدموا زعزع منزلي وعلى طريقتي. الناس عزيز عليهم زعزع وبزاف كيعجبهم. اليوم قررنا اننا نشاركوه معكم بالطريقه ديالي وغنديروه منزلي، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. كما كتشوفوا عندي هنا عندي لافوكا وعندي البنان. هادو في المرحله الثانيه. دابا غنبداو المرحله الاولى اللي غندير فيها نصف لتر تقريبا. انا حيت منه كاس هنايا، وعندي هنايا واحد الكيس ديال فلون فاني، وعندي هنا 2 معالق ديال السنيده. ويمكن لك ما تضيفي السنيده الا كان عندك فلون فيه السنيده. وانا دابا غنبدا ان شاء الله. كما قلت لكم عندي هنا نصف لتر ما كاملش، محيده منه كاس تقريبا، حيت انا ما غنديرش كميه كبيره ديال الكؤوس، تقريبا 4 كؤوس على حسب العائله، افراد العائله. نبداو ان شاء الله على بركه الله. ناخذ الخليط ديالنا، نبدا نتمنى ان شاء الله يعجبكم. بزاف الناس كيضطروا انه يخرجوا يشريوه. اليوم ان شاء الله نقدموه بهذه الطريقه اللي سهله وبسيطه، وتقدري تستعمليها في المنزل ديالك وما كتطلبش بزاف، وثمن اقل من اللي غتدخل الزنقه. ومع هذا الوباء الناس بزاف ولاو كيتفاداو الماكله ديال الزنقه. الاحسن انك تاخذي شي حاجه ديال الدار وتعرفي راك صوبتيها. اليوم شاركنا معكم الناس اللي مبتدئين واللي ساكنين وحدهم، وبزاف الناس نتمنى اننا نفيدوهم ونكونوا مفيدين ليهم. دابا انا غناخذ الفلون ديالي غنديرو فوق البوطه يطيب ليا، ومن بعد نرجع معكم. كما كتشوفوا من بعد ما طاب ليا الفلون، انا خديت هاد الكؤوس. دابا هما انا خديت نوع 2 انواع من الكؤوس، خديت من هاد النوع وخديت من هذا. دابا غنخوي فيه الكؤوس، ماشي غنخوي كميه كبيره، غنخوي غير كميه قليله. كيحس هاد الكؤوس عندي شويه صغار. نحاول نديرهم متوازيين. يبقى عندي ماشي مشكل، غنخوي في كاس اخر. كما شفتوا انا هما دابا خويتهم في هاد الكؤوس ديالي وغنخشيهم في الثلاجه. من بعد ما خشيتهم في الثلاجه كما كتشوفوا عندي هنا الفريز. انا كان عندي ديجا في الثلاجه خديته. هذا اختياري، يمكن لك تستعمليه يمكن لك لما بغيتيش تستعمليه. انا غنضيف معاه واحد نصف كاس ديال الماء وغنضيف معاه السنيده، هو كذلك غنطحنو. ومن بعد غندير الطبقه ديال الاخيره هي ديال لافوكا اللي غنديرها معكم، وعاد باش غنشوفوا ان شاء الله التزيين. انا نرجع معكم ان شاء الله. كما كتشوفوا دابا من بعد ما عصرت العصير، انا كنت ما بغيتش نطول عليكم، هذاك الشيء علاش انا ما وريتكمش، ولكن الطريقه عاديه. ضفت غير كاس ديال الماء صغير باش يبقى خاسر ليا بحال هكا، يبقى عاقد. انا كان عندي في الفريكو، الا كان عندكم موجود انا كنحتفظ به عندي ديما كيكون عندي. راه اختياري، يمكن لكم تستعملوه يمكن لكم لا ما تستعملوش. هذا غنخليوه على جنب. ودابا غنبداو نصوبو في لافوكا ديالي. كما كتشوفوا لاحظتوا انني عندي هنا بنانه، حيت البنانه دائما كنديرها كنستعملها كتختصر ليا لافوكا بزاف
وعندي هنا خديت السنيده على حسب الذوق. خديت انايا هنايا 2 معالق عامرين ديال السكر سنيده. دابا غنبدا نطحن لافوكا ديالي غناخذها. صراحه هاد العصير كيجي غزال بزاف ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. غناخذوا افوكا نبداو نصوبوها. من بعد ما حطيت الاولى غنحط معكم الثانيه حتى هي. انا حيدت ليها العظم ندير لها بحال هكا كتجيني ساهله ما كتعذبنيش. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا العصير كيجي صراحه رائع. احسن الانسان انه يوجدو في المنزل ديالو كيطلع عليه الخس وكيعرف باش انه ايش يستعمل. صراحه هاد الحوايج ديال الزنقه ما الانسان ما يثقش فيهم بزاف. نضيف سنيده على حسب الذوق ونتمنى يعجبكم ونتمنى جميع الوصفات ديالي حتى هما يعجبوكم. دابا غنضيف انا البنانه ديالي غنحاول نقيها في الجانب تكون شويه طيبه. وغناخذ الطحانه ديالي وغنعصر العصير. وطبعا نصف لتر الحليب. سمحوا لي تقطع لي الفيديو. كيما كتشوفوا نصف لتر الحليب. راكم عارفين انا ما قلتوش لكم من قبل. قبيله كانت درت في الفلون القسم منو كاس كان ما عمرش هذا كيوزن نصف لتر حليب. دابا غنضيفو على العصير اللي عندنا وغنحاول نشعل عليه ونطحنو. كما كتشوفوا من بعد ما عصرت العصير ديال لافوكا ها هو عصرتو. كيجي خاتر نتوما كتشوفوا كيجي خاتر بزاف. غنحاول نخويه في واحد الكاس عندي ديال البلاستيك باش مني نبغي نصوب في الكؤوس ديالي نعرف الطريقه مزيانه تجيني. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ديالي ونكون عند حسن الظن ديالكم. ومن بعد انتما كما كتشوفوا بعدا ها العصير ديال الفريز اللي حضرت معاكم. وكما كتشوفوا عندي هنايا انا خديت غير شويه من اللي عندك موجود. خديت هنا شويه ديال اللوز وشويه البيستاج وهنا شويه اكاجون وخديت هنا بيمو عادي ديال الشوكولا وهنا ديال السيجار. كما كتشوفوا عندي هاد القرعه انا خديتها وخويتها وغسلتها واستعملتها الصوص ديال الشوكولا حتى هي باش نضيفها معنا. وكتشوفوا الفلون ديالي هنايا ها هو حتى هو دار تجمع ليا. هو كتشوفوا تجمع لينا هانتوما تجمع. ودابا غنحاول نبدا معاكم نبداو نديرو غندير الفريز هو الاول. ناخذ معلقه باش يجيني داكشي ديالي مقاد. نحاول كما كتشوفوا كيجي مجموع. نحاول نسرحو. صراحه كيجي عصير زوين بزاف ونتمنىكم تجربوه وتردوا عليا الخبر ان شاء الله. نكملوه وغتشوفوا الطريقه ناجحه. انا كيعجبني كنستعملو بزاف في المنزل ديالي هضره. نتمنى حتى نتوما يعجبكم. غنحاول نضيف الصوص الشوكولا ديالي. انا ضفت غير شوكولا عادي ما درتش شي شوكولا ما خديت غير شوكولا عادي هو اللي ضفت هضره غير وحبيت نزوق به وصافي. يمكن لك حتى هو ما تستعمليهش. انا ضفت غير شويه هلا قبل الوليدات كيعجبهم الشوكولا. انا نضيف غير فيها 2 كؤوس فقط. هو دار معايا عكس معايا شويه. غنحاول انني نزيد لافوكا حتى هي هنا
عذرا. كما كتشوفوا كتجي خاتره، كتجي زوينه بزاف. وانا التزيين لك الاختيار، كل واحد يقدر يزين باش ما بغى. دابا انا غنبدا نزين في الكؤوس ديالي. كما قلت لكم غنبدا نزين في الكؤوس. انايا حاولت انني نضيف لافوكا على الكؤوس كاملين، وهنايا خديت البيستاج ديالي نقيته، ودابا غنبدا التزيين كل واحد على حسب التزيين اللي بغا. انا غنحاول غير هاد الفواكه اللي عندي ديال الجافه، نحاول انني نضيف منها على حسب اللي عندي، ندير القليل ديالها. وانتم يمكن لكم تستعملوا اي حاجه عندكم، يمكن لكم انكم تستعملوها، ماشي ضروري ان هادو هما اللي تستعملي. انا حبيت نشارك معكم هادو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ندير غير النصف هنا، ونتمنى يعجبكم هاد العصير ديالي. وان شاء الله ما تبخلوش عليا بلايك وبكومونتير الى عجبتكم عندي شي حاجه، ونتمنى تعجبكم اي حاجه كنديرها ونكون خفيفه عليكم ظريفه، ونتمنى كلشي يعجبكم. انا غنستمر بحال هكا، غندير الكؤوس ديالي كاملين، ومن بعد ان شاء الله غنرجع معكم نوريكم الشكل النهائي. انا وريتكم غير هذه الطريقه، وانتم لكم كل واحد الراي ديالو، يقدر يعجبو. انتم كتشوفوا كيفاش كيجي. مازال انا غنزيد عليه تزيين. كيجي من هنايا 3 طبقات، كيجيو زوينين بزاف في المنظر، وكما كتشوفوا كيجيو في المنظر زوينين يعجبوكم. حاجه زوينه منزليه احسن من حاجه ديال الزنقه. نتمنى يعجبكم هذا العصير. كما كتشوفوا من بعد ما زينت الكيسان، كل وحده ضفت فيها القليل من الفواكه الجافه اللي عندي. كما كتشوفوا كل واحد يقدر يستعمل اي حاجه كانت منزليه، ماشي بالضروري انك تستعملي بزاف او قليل. اللي موجود عندك يمكن لك تستعمليه، تفرحي الوليدات وتفرحي حتى راسك. انتم كما كتشوفوا كيفاش كيجي زوين بزاف. شوفوا انا ضفت كنت شاطليه وزدت هذا الكاس حتى هو. كما كتشوفوا كيجي زوين بزاف، رائع مذاق وشكل، وباشياء بسيطه موجوده في كل المنزل. ونتمنى يعجبكم. انايا ان شاء الله جميع الوصفات اللي غنعرفهم غنحضرهم معكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم. وحتى نتوما ما تبخلوش عليا بلايك وبابوني وبلي كومونتير الى عجبتكم عندي شي حاجه، نستافدوا من بعضياتنا. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو ديالي. يلا بسلام عليكم، وما تنسونيش بابوني وبجيم. يلا نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده.